نجم تقول عرفنا كيفاش نجريو ال match quand même une équipe معناها vif كيما نقولوا احنا ريناهم يجريو مليح يتحركوا بالكدا تعبونا شوية mais l'entraîneur هدور l'effectif ظهر لي جوارات الكل لعبت وتحركت. Bon ايقاد نجم تقول ندخلوا به لل tournoi اللي بالطبيعة المهمة نتاعنا فيها نربحوا ماتشاتنا الكل comme d'habitude. موراها النادي الافريقي على اي دوره اي تي معناها championnat يدخل باش كامل نخدموا على رواحنا غدوه نترينيو ان شاء الله وبعد غدوه عندنا ماتش رادس derby classique معناها يعرفوه توانسة الكل مدرسه تاع basket رادسي النادي الافريقي بطل تونس سنتين ورا بعضهم وان شاء الله ثالثة ونخدموا على رواحنا هكا كيما قلت لك derby classique بعد غدوه باش نحاولوا نكونوا حاضرين. ظهر لي ما نتفاجئوش برشا في ماتشات هذوما تنجم تقول ال groupe هذايا هز برشا ماتشات معناها على ظهره ربح في سوسة ربح في رادس عملوا الفينالات معناها ما نتصورش تكون pression كبيرة peut-être test باش يكون l'équipe mais test عملناه في سوسة déjà معناها.